القوى الصلبة للإسلاميين الآن في الخرطوم هي متوترة جدا، وتحس إنه لو النظام المصري أو الدولة المصرية صارت من الذين يشكلون المشهد في السودان سيتم تشكيل المشهد بالضد من مصالحها. ولذلك هذا التوتر انعكس في انه راغبين في انه يغلقوا كل النوافذ مع مصر، وهذا هو السبب التكتيكي الان، لانه هم عايزين تصعيد شديد جدا مع مصر، تصعيد شديد. صحيح. ويا جماعه الحمله من الجهه المصريه يتولى رعاع دهماء فئات منحطه رثه عنصريه وكذا، وفي كل شعب في فئات رثه منحطه حقيقه. من مصر بتولى رعاع منحطين سابق. في السودان يتولى جهاز الامن كتيبه الجهاد الالكتروني، مش اي جهه اخرى، عشان برضه نكون الصوره واضحه علينا، مش انه وعشان كده لابد نحن يكون عندنا موقف مش بالبساطه بتاعت انه والله احنا دايرين نهدئ فقط، دايرين نهدئ، لكن لازم نعرف انه الظالم والمظلوم مين، المخطئ على حق مين. ثم مهم جدا هذه الحمله المسمومه يتولى جهاز الامن السوداني، لكن لابد ان نذهب بالتحليل الى اعمق. الشهيد عبد الخالق محجوب في الستينات تمت مؤامره ضد الحزب الشيوعي ليحلوا، جابوا لهم واحد كده وقال كلام تافه كده، لكن الشهيد عبد الخالق لانه تفكيره اعمق قال انه مش يجب ان نتساءل حول انه الطالب قال وفي مؤامره ضدنا وكذا. لماذا نجحت المؤامره؟ لماذا صدق الشعب المؤامره؟ وعشان كده يجب ان نذهب بالتحليل اعمق، انه هناك جهه تريد ان تسمم وتشن حمله دعايه مسمومه من السودان، لكن لماذا نجحت هذه الحمله؟ نجحت هذه الحمله لأن هناك خلافات متراكمه بين الشعب السوداني والشعب المصري، خلافات متراكمه. ويا جماعه طبعا اي جارين ممكن تكون بيناتهم خلافات طبيعي، لكن نحن لا المصريين بيقدروا يرحلوا من مصر ولا السودان بيقدروا يرحلوا من السودان، يعني نحن بحكم الجغرافيا ما عندنا حل غير التعايش المشترك، بحكم الجغرافيا بدون اي عواطف ولا مثاليات ولا خلاف، لابد ان نتعايش مع بعض. لكن هناك قضايا استراتيجيه لن تحلها مناشده ولن تحل اشياء على المدى القصير، لكن يجب ان نتوفر على حلول لها استراتيجيه. انا بعتبر ان هناك اخطاء استراتيجيه بيتم ارتكابها من النخبه المصريه ومن الدوله المصريه. احد هذه الاخطاء انه عدم التفريق بين الشعب. طبعا في السودان صراحه يا جماعه يعني واحده من الاخطاء انه دائما بيتم المساوقه بين اوضاع مصر واوضاع السودان. مصر بتختلف عن السودان في اشياء اساسيه، من ضمنها انه في السودان الدوله ضعيفه جدا، حتى لو قهرت المجتمع اقوى من الدوله، وهناك مساحه واسعه جدا بين الدوله والمجتمع. لكن لما تحدث ازمه طوال الحكومه المصريه بتساوي ما بين الشعب السوداني والدولة السودانية أو الحكومة السودانية، وهذا خطأ كبير جدا. الآن القرار اللي تم اتخاذه بتاع الفيز والكلام ده اللي عمله، ده قرار مش غبي. شوتينج دير فيت يا أخي. أنت أصله النظام السوداني عايز يصعد، هو عايز يعمل لك أزمة اقتصادية لأنه مدفوع من قطر وتركيا، عايز يوقف الصادرات، عايز يوقف. السودانيين الان من اهم مصادر العمله الصعبه في مصر، بيجوا للعلاج، بيجوا للترفيه، للسياحه الى اخره. فانت شوتينج عشان يعني زعلان شوتينج يور فيت، ده عمل. وبعدين انت غير انك انت داير تعاقب الشعب عشان النظام سيء وشرير وظلامي، تعاقب الشعب.
يعني لازم نفصل بين المجتمع والدولة السودانية، ده حاجتين مختلفات صراحة. الأخوان المسلمين في السودان لا يتعدوا 10% أصلا من الشعب السوداني. ثم إنه عدم التوازن في الاهتمام، المثقفين النخبة جماعة مصر مصالحها مع السودان أكبر من أي دولة أخرى، أي دولة أخرى. لكن المثقف المصري والنخب المصرية والدولة المصرية اهتمامها دائما مشدود للشمال والشرق. يعرفوا سوريا ويعرفوا لبنان ويعرفوا أوروبا، لكن لا يعرفوا السودان. بيحكي لي دكتور حيدر إبراهيم كتب كتب مع ميلاد حنا. ميلاد حنا لما يتكلم عن دكتور حيدر، سوري أنا عطلت يا جماعة، فكتب كتب مع ميلاد حنا. لما ميلاد حنا ربنا يرحمه يعني لما يجي يتكلم عن الدكتور حيدر بيقول محمد حيدر ابراهيم. يعني ما بيعرف حيدر ابراهيم، وكتبوا كتاب مشترك. وده ليه؟ لانه الوصف انترست. يعني النخبه المصريه ما مهتمه اصلا تعرف الفن السوداني والمثقفين السودانيين. وفعلا هسه مثلا صراحه في كانت علاقات تاريخيه بين اليسار المصري والسوداني، علاقات تاريخيه وكفاح يعني في السجون مع بعض وفي المظاهرات لكن هل العلاقات دي ما زالت الان مستمره؟ ولا اليسار المصري ذاته بقى بيمشي على اليسار الاوروبي اكثر من انه القريبين له ذاته؟ ايوه صراحه يعني في اخطاء متراكمه. ثم انه برضه في اشياء لابد نقرب بها، في تحولات حصلت في العلاقه بين الشعبين. زمان العلاقه بين الشعبين بتتم عبر النخب، المثقفين الجايين يقولوا هنا السياحه، يعني النخبه في السودان. لكن الان بقت في هجرات واسعه جدا بالحرب والى اخر التهجير والقمع كده، بقت في مجموعات سكانيه مصر، وفيهم من قاع المجتمع السوداني ايضا، فيهم محتالين والى اخره. فلاول مره الشعب المصري وجه بانه يعرف طينه اخرى من السودانيين. ثم السودانيين ايضا المجموعات الكبيره دي، طيب في القاهره افترض انه عندك 10% محتالين، 10% محتالين معناه عندك مليون محتال في القاهره. فعلا مليون محتال. فتخيل كم بتاع تاكسي بيلعب لك في العداد، كم بتاع الشقه بيلعب لك في الشقه، كم طبيب بيستهبل عليك، كم مهندس بيستهبل عليك. فاللي هو التداخل ده عمل ردات فعل، عمل تغيرات في العلاقه يجب وضعها في الاعتبار، انه ما عادت العلاقه هي ما بين نخب. وذات التحول اللي تم بين السكان ده تحول تم في الميديا. زمان الميديا هي الصحف الاهرام ولا بتاع يكتبوا فيها النخبه المصريه، واضافه للتلفزيونات الى اخره. طيب الفيسبوك والتويتر ده كل من هب ودب، كل من هب ودب، بما في ذلك غاع المجتمع وحثاله البشر قاعد يكتبوا في وبيقولوا كل شيء، ويقولوا حاجات عنصريه وحاجات منحطه وتافهه وبذاءات والى اخره. هم الاغلبيه ودين ناس كثيرين. عشان كده دي كلها متغيرات يجب ان نضعها في الاعتبار ونخط لها معالجات. يعني مثلا صراحه اذا الناس مهتمين بمستقبل السياحه في مصر، يا جماعه هل معقول يكون ما في هيئه للرقابه مختصه انه تواجد الاحتيال اللي بيتم للسياح في مصر؟ اذا انت دي الرؤيه الاستراتيجيه. يعني في حاجات متعلقه بالعلاقه بالسودانيين والعلاقه بالدنيا كلها، وكده غير كده انت بتخسر المستقبل لصالح الربح العاجل او الاني. يعني اذا انا داير اقول انه دي حمله مسمومه، هذه الحمله المسمومه نجحت لانه هناك بيئه تساعد هذه الحمله المسمومه، ويجب ان نتعهد هذه البيئه بمعافاه لصالح العلاقه بين الشعبين. شكرا جزيلا.